هاوليك سليماني وعطال داخلين يقلبوا لك الماتش. علاك تخزر فيا؟ شوف شوف لتحت. استغفر الله. المهم كمل الفيديو تفهم، راح نفهمك كاع واش صرا في الماتش. Bon نشرح لك قبل واش كنا نديرو ومن بعد نوصل لك علاش ما مشاش واش كنا نديرو. صح. شوف هنا قول لي بدران واش يقول الخاسف اللي راهو قلب دفاع ثالث، دوك تفهم واش يقول له. او يقول له انني هابط ندي بلاصتك كقلب دفاع ثالث، خزر فيه وانت مشي باش تفيكسي ولا تثبت هذا الجناح تاع المنتخب السوداني ونعزلوا بولبينا مع ظهير المنتخب السوداني في وضعية تاع واحد ضد واحد. هنا راه hors-jeu وريقلي معاه. وكالعادة نحن نمد لك ال principe، المبدا تاع اللعب اللي حب يديروه بوقره، malgré تبدلوا اللاعبين. هاد المرة هبط لك حل، هو اللي يولي قلب دفاع ثالث، كنا نبنوا بثلاثة و même بن زيه يهبط للعمق باش نمدوا انطباع على الخصم بلي نخرجوا بالبالون من اللور. الهدف اللي كان في راس بوقره يخرج ال bloc ولا الكتلة تاع المنتخب السوداني لتحت، والظهير تاعك خاسف بنفس الادوار يدخل للعمق يثبت مدافع الخصم باش يخلي هذيك المساحة موراه على الخط، ويعزل الجناح السريع بولبينه مع ظهير الخصم في الواحد ضد واحد، ومن بعد عباده يحكمها يلعب له direct طويل. المشكل السودان قراو اللعبة تاعنا في الشوط الاول، الخطة كانت مقروءه والمدرب جاب لاعبين ما كانش انسجام بيناتهم، يلعبوا المرة الاولى مع بعضهم، على بها انيلا نحى كاع مرحلة البناء، قلل بزاف منها، ولا يحب يلعب على الميزة الفردية تاع سرعة بولبينه. غير هي حل واحد اخر باش تعوض نقص الانسجام هذا، اضغط على المنتخب السوداني في منطقته راح يضيع بالون، ومن بعد لعب عندهم. شوف هنا بن دبكه يدخل، بركان يدير appel يديرو défenseur، إيه بصح même كي كنا نلحقوا هذوك كنا راطين. À chaque fois كنا نعاودوا نقولوا المبدا تاعنا، بركان يخرج باش يخرج المدافع، بن زيه يعاود يرجع الخاسف اللي راح تلقاه في الوسط، والهدف عزل بولبينه مع ظهير المنتخب السوداني. Hop appel contre appel، يسي يمشي في هذيك المساحة المفتوحة، والو هاي ليك. ولا تسنى المنتخب السوداني يغلط كيما قلت لك، transition rapide تحول سريع، بركان تمدلو يجيب عليه les défenseurs، العب البولبينه على بالنا كاع يخرج. مشكل بولبينه تان توفيق خانو في الشوط الاول. راني شرحت لك مليح واش كان حاب يدير بوقره، بصح حنا المشكل اذا حبسوا لك الجناح تاعك ولا عزلوه خلاص اللعبة، بناء اللعب عندك محدود وضعيف، وسط ميدان ماكش مسيطر عليه، زاد خرج الناس بحمراء. هذيك هي. الشوط الثاني بدلنا كاع استراتيجية كيما كتشوف، انا نلعبوا 4-4-1 وهبطنا le bloc تاعنا، لعبنا بكتله تقدر تقول متراجعه وغلقنا العمق، من ذاك كان ينكشف الطرف، تما تقدر تقول سلامه المدافعين تاعنا كيما عباده اللي خرج الماتش تاعو، وحتى les attaquants تاع السودان عاونوك، تبان لو كان جاو مهاجمين عندهم فعالية روح تربح.